كلمة اللي تقولوها واللي ما تقولوهاش. احنا الصعايدة يلي ما تعرفناش، من ارض الصعيد نشأ الخال الابينودي وعاش. احنا الصعايدة يلي ما تعرفناش، في الدين وفي العلم وفي الثقافة وفي الحضارة احنا الاساس. احنا الصعايدة يا ابن المدن، مسلم مسيحي اخوان في الوطن. احنا الصعايدة يا ابن المدن، معدن اصيل تلاقيه في الشدة وفي المحن. احنا الصعايدة وانتم بينا اخوان، ولو اختلفنا في التقاليد وفي العادات سامحونا يا سيادنا، ما نعرفش نزور كلامنا. علمونا جدودنا نقول الحق لو السيف على رقابنا. رجال في الشدة وفي المحن تلاقينا، نبقى وديابة مهما الزمن جار علينا. طول عمرنا بنين بلدنا، حاميين وطننا، والعيب ما منقولهاش. احنا الصعايدة يلي ما تعرفناش، اللي صاحبنا يعيش عزيز وما يتهان، ومن عدانا يكون ذليل تحت الأقدام. احنا بلاد الفخر وبلادنا الشرف لكل الناس. احنا القلم اللي كتب العزة كيف تتعاش. احنا القلم اللي كتب العزة كيف تتعاش. احنا الصعايدة وبعمتنا نتباهى، وبجلبيتنا بتكمل الوجاهة. احنا الصعايدة بعمتنا نتباهى، وبجلبيتنا بتكمل الوجاهة. مش بالسلسلة والانسيال، وبنطلون ساقط وشغل العيال، وبالتعنصية بتستناها. احنا اللي بنينا السد، واحنا اللي عمرنا لغير الله ما رفعنا الحد. واحنا اللي هزارنا بأدب، واحنا الأسود في الجد. احنا الصعايدة يلي ما تعرفناش، المرجلة مصحبانا ومكان ما نروح ويانا، والكرم محفور جوانا، والعزة هي مرادنا وما نقبل الإهانة. يا فرح من جاورنا وعاش ويانا، ويا ويل من هنا أو تحدانا. ولا عشان احنا بنحمد الرحمن ولا نتعلاش، احنا الصعايدة يلي ما تعرفناش. احنا الصعايدة وليقى علينا المرجلة والهيبة. احنا الصعايدة ليقى علينا المرجلة والهيبة. احنا الصعايدة وقلوبنا كلها طيبة، ننصر الضعيف واللي معاه الحق في وجوده وفي الغيبة. كلامنا مش للأفاضل وللمحترمين، كلامنا للي بيقول في حقنا عيبة. احنا الصعايدة يلي ما تعرفناش.